ولما تم من حملي على الراضية 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي المرسل قدرت أمه ليلة مولوده آسية مريم في نسوة من العزيرة القدسية وغزا المغاد فولدت صلى الله عليه وسلم نورية صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رب صل وسلم على حبيبك خير